الرواتب ليست بحقيقة، يعني من يقول الراتب 32، من يقول الراتب الحقيقي 12,900. خلي يعلم كل العراقيين، يصفان ضريبة وما اعرف ايش تروح من عنده، اشتراك ما اعرف ايش، يصفان 10 ملايين ونص. هذه ال10 ملايين بالله 15 بالشهر اني خلصانه، لانه حقيقة يعني اقول. نعم يا اختي. ما اعرف ايش، يصفان 10 ملايين ونص. هذه ال10 ملايين بالله 15 بالشهر اني خلصانه، لانه حقيقة يعني اقول لك اياها. ده عالم صايعه يابا. الرواتب ليست بحقيقه، يعني من يقول الراتب 32، من يقول الراتب الحقيقي 12,900. خلي يعلم كل العراقيين، يصفان ضريبة وما اعرف ايش تروح من عنده، اشتراك ما اعرف ايش، يصفان 10 ملايين ونص. هذه ال10 ملايين بالله 15 بالشهر اني خلصانه، لانه حقيقة يعني اقول لك اياها، حقيقة والله العظيم والله. ليش؟ لان مو لا انا غلبان.